يابا حتى المو زين هو زين. عمي كلكم تستاهلون كره ذهبية، كلكم لازم نرشحكم على افضل لواعيب بالعالم، حتى الفيفا تحتار من تختار من عندكم، حتى اللي مو يمها هو لاعب. الباكر كلكم لواعيب، المدرب كلها نزلها بالبداية، حتى الجمهور نزلها، يعني بس 90 دقيقة فرحه 45 مليون، حلم طال انتظاره 40 سنة. كلكم على راسي، حتى اللي يريد يبرز روحه وهو مو يمها هو يمها. كل الانتقادات ما راح تسمعوها باكر، شجعوا نفسكم، شوفوا المباراة، شوفوا شنو الفرق والنقص. باكر لازم تفوزون، باكر حلم تأهل لكاس العالم، كلكم لواعيب، ما بيكم واحد مو زين. خوش ارد احفل من هنا الباكر، ما بيكم واحد مو زين، بس الله يخليكم باكر سووها وصعدوا وريتها من عندكم. يلا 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 بينا.